الحجاج لمناسكهم وشعائرهم بأمن وطمأنينة. حجاج بيت الله الحرام، إنكم في عرفة في موقف عظيم يباهي الله بكم ملائكته، فهذا موطن شريف وزمان فاضل تضاعف فيه الحسنات وتغفر فيه السيئات وترفع فيه الدرجات، فأروا الله من أنفسكم اتباعا للسنة واقتداء بالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم الذي خطب في هذا الموطن ثم أمر بلالا فأذن فأقام، فصلى النبي صلى الله عليه وسلم فيه الظهر ركعتين، ثم أقام بلال رضي الله عنه وأرضاه، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر ركعتين جمعا وقصرا.